زين، حارث من مدينة الصدر. وتحياتنا إلى الممثل حيدر أبو العباس، أخونا وصديقنا. يعني بغدادي من البصرة بس عايش بالإمارات. اللكنة الوضعية شلون كان؟ حيدر أول ما بلشنا نتفق واختارينا حيدر واتفقنا. شلون منو قال لكم حيدر؟ حيدر هو اختيار وثاب الصقر، هو مخرج العمل. وثاب كان يبحث عن شبه. أهم شيء الشكل. أهم شيء الشكل، وهي فعلا هسه احنا شفنا قطفنا ثمارها. حلو. اللي الناس عندها نسبة شبه عالي. صح. وشفناه واضح يعني. وكذلك عائلة، فمن وثاب اختار حيدر أبو العباس. بالبداية أنا صفنت انه يا مثل اللي تعرفنا انا اعرفن. عاش بالامارات فتره، وحيدر المدلل والوليد وهذا ابن المدينه شروقي، وهذا ابن المدينه، شو راح ارتبها؟ فقعدت ويا حيدر. اول جلسه كانت الي ويا حيدر، قلت له مشينا نروح لعائله الشهيد. رحنا زرنا، بدي اشوف رده فعلهم، اريد اشوف. رحنا لبيت الشهيد حارث. اول ما دخلنا سلمنا على العائله. ابو حارث ظل باوع على حيدر، كذلك الاولاد الشباب حسام هشام اخوة الشهيد حارث باوعوا له. قالوا هو راح يصير حارث؟ قلنا لهم كيفكم؟ قالوا يشبه. خلاص بعد ختموا بصمه. قعدنا نشتغل على اللكنه. حلو. انا اسولف الحيدر حارث شروقي وحارث كذا وحارث، بس لما جيت شفت فيديوهات الحارث وحوارات الحارث، حارث يحكي هاي اللغه البيضاء. يعني مثلنا عده تشاو وعده شي، بس تطفر بوقتها الصحيح. حلو. بس هو معاشر الشباب وكذا، فكان ملائم إليه. هاي الابتسامه اللي بحيدر. استرخاء ايضا. الاسترخاء كان مطلوب من حيدر لسبب انه انت من تريد تقنع احد ما يصير تشنج وجهك قدامه، فهو كان بحاله اقناع دائما لداعش. صح. فلازم يكون دائما مسترخي، دائما متنازل. شايف هذا اللي يحسس المقابل هو اعلى منه وكذا، حتى صح. يجرجرهم ويستفاد منهم.